هذا اشر. الله يساعدك سيدنا. العفو. شخيتك مو قلت لك بلا عادة. خل عيال وقت المالكي. اوقف روح امك. الله يساعدك سيد. تعال سلاح. شايلك كل شختك بعيني. القعبه. اركع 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 حركة حركة. السلام عليكم. اليوم مو حلو. اي والله. ليش ما مغسل وجهك؟ لا مغسل. والله. ما ماكل لك عيون. بعد روحي. ماكل لك كعد عيورك. شلون الحجي؟ كل شختك. نظف خشمك، نظف خشمك، خشمك نظفه. الشيخ المالكي وياك علاوي. مش حتى وجع عين اختك. اقول له هاي شنو؟